مرحبا بيشو، شو الاخبار؟ ماشي الحال، كله تمام. ايلي ولك اخ، ولك مين هاد ما يعطيه قنينة عطر ترامب مي بخله؟ اخ، شو صار بالجيش العربي السوري؟ هيك اخرتك يا بشار. والله يا سيدي مو بس انا وانت عم نبكي، كل الفلول والفول والفلافل عم يبكوا. كمان هات ما صرت ما تحكي مثلي، تقول فلول. شو بدنا نعمل؟ يا سيدي احكي مع الرئيس، احكي مع سيادة الرئيس بشار الاسد، بركي نرجع على سوريا ونغير جو. ما قولوا بشار الاسد بتوقف استعداد. هيك ما عنا يا هيك، شو ما يعملوا له لابو محمد؟ ليش هيك ما كانوا يعملوا له كان بشار؟ بس سيدي في عنا كتير شبيحة لله موجودين عم يقولوا ما تغير شيء، عم راقب التعليقات على الفيسبوك. سيدي انت بتعرف انه صورة سيادته وعلمنا الاحمر لهلا موجود باغلب البيوت؟ هاي غرغرة الدمعة في عيني، ولك هودي كرار اكرر مني ومنك. راحت انتهت، ما يلعب ببجي وكونتر بخ بخ. ايلي.